بسم الله الرحمن الرحيم. هنستعرض مع بعض الراسبيراتوري هايجين والكاف اتيكيت. الراسبيراتوري هايجين والكاف اتيكيت دي واحدة من ضمن البيزك ستاندرد precautions اللي المفروض should be followed at all times. حقيقي احنا عندنا standard precautions دي المينيمم requirements to control infection. as a virus لغاية دلوقتي هو محسوب علينا بينتقل عن طريق الدروبلتس، عشان كده لازم أعرف إيه هي الحاجات اللي أقدر أعمل بيها كنترول transmission of infection واتبعها. wash, wipe, cover, don't infect another. لو جينا طبقنا الكلام ده في الستاندرد precautions هنلاقي ووش المقصود بيها ان انا اغسل ايديا بالميه والصابون، والوايبنج المقصود بيها الانفايرمنت والسيرفيسز ان انا اعمل لها كليننج صح، ولا سيما من الدروبلتس اللي ممكن تطلع مني. والكفر المفروض لو انا عرفت اعمل كفرنج اثناء الكافينج او اثناء السنيزنج للانف وللفم، بالطريقه دي هقدر اعمل كنترولينج ان الدروبلتس ما تطلعش. عشان اعمل الكلام ده هقدر احقق من طريقه ان انا مش هعمل infection لانذر person واعمل controlling the transmission of infection. بعمل الكلام ده يا شباب عن طريق implementation of respiratory etiquette في صورة ابسط حاجة ان انا بعمل covering للماوث والنوز اثناء الكافينج او السنيزنج، ودي سهلة بغطي الانف والفم قوي. بعد ما استخدم التيشو بيبر should be discarded، ارميها في المكان المخصص ليها، وهي بتبقى سلة المهملات المعروفة في مكان. لو انا في بيتي بيبقى عندي سلة المهملات، في المستشفى عندي انا بعرف ارمي التيشو بيبر في المكان المناسب لي. لازم بعدها، ودي النقطة المهمة، اعمل واشنج للهاندز بتوعتي. وعلى فكرة الهاندز بتوعي لازم يتغسلوا بعد ما اعمل سنيزنج او كافينج او المس النوز او الماوث. في حالة عدم وجود تيشو بيبر، في الحالة دي بس اللي بستخدم الأبر سليف بتاعي، بستخدم كمي من فوق بعد ما بتني ايديا، ببدأ أكح في الأبر inner سليف عشان أعمل كنترولينج للدروبلتس إن هي ما تنتشرش على أي سيرفيس. وبرضو من ضمن الريسبيراتوري هايجين بتاعي ان انا لما يبقى عندي مشكله ان انا عندي any manifestations of any respiratory infection common cold influenza او حاجه تانية انا حاسه بيها، ببدا اكح او ببدا اعطس، فالمفروض البس السيرجيكال ماسك to protect myself ان ما يجينيش سوبر ادد انفكشن من حته تانية، وبرضو ان انا ما عنديش غيري. السوشيال ديستانس يا شباب مهمة جدا، ان انا احافظ على البروبر سبيس بيني وبين الشخص اللي بتعامل معاه ايا كان نوع المعاملة ايه، ولا سيما الايام دي احنا عندنا على فكرة كل نوع من انواع الانفكشن بيطلع دروبلتس لها ويت معينة وممكن تستمر لمسافات معينة. البروبر ديستانس والديستانس مش اقل، البروبر ديستانس المطلوبة دلوقتي مش اقل من متر عشان يبقى فيه سوشيال ديستانس مناسب عشان اقدر اعمل كنترولنج على. في مليون الف بوستر بيوضح الراسبيرتوري هايجين والكاف اتيكيت اللي هي سهله قوي ان انا اعمل بيها كنترول. مش عايزين نشوف المناظر دي، وخصوصا دلوقتي هي عموما مش عايزين نشوفها واحنا بنكح، او لان الحاجات دي ممكن قوي تسهل لي الترانسميشن اوف انفكشن. مشكله الانفكشن كنترول دي مسؤوليتنا كلنا، مش المفروض نترعب من كورونا او غيرها لو احنا عارفين البيزك and minimal requirements to control الانفكشن. مسؤولية ان انا اتحكم في الانفكشن بقت بتاعتك انت تقدر تتحكم فيها عشان ما تعملهاش ترانسميشن.
ربنا يزيل الغمة، واتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا. شكرا لحضراتكم.